السلام عليكم، كيف راكم؟ قبل ما نبدا بغيت نشكركم على تشجيعاتكم وعلى التعاليق، وبغيت نشكر ايضا كل البنات اللي جربوا الوصفات وصيفطوا لي الصور في جروب فيسبوك ديليس اي كومباني. كنشكركم بزاف على تشجيعاتكم. كنعتذر الصوت ديالي متغير لانه مريضه شويه. دونك كيف ما كتشوفوا الوصفه ديال اليوم هي عباره عن تيراميسو. ما بعدش بزاف على الوصفه الاصليه، ولكن زدت اضافات اللي غادي تشوفوها معايا ان شاء الله في لا فيديو. تبعوا الوصفه اكيد غادي تعجبكم. اول حاجه غادي نبدا بها هي لو كافي، القهوه اللي غادي نطرونبي فيها لو بسكوي. الاضافه اللي عندي هنايا هي القشور ديال الحامض، تقدروا تستعملوا حامضه وحده حتى زوج ديال الحامضات، كتعطي واحد لاغيغو لو بسكوي رائع بزاف بزاف. يمكن لكم تطبخوا القهوه او لا تعصروا دي كابسول، او لا يمكن لكم ايضا تخدموا نسكافيه مع الماء طايب. غتحتاجوا تقريبا كاس ونص حتى لجوج ديال الكيسان كبار. غادي نغطي عليهم ونخليهم يطلقوا بين ما نوجدوا العناصر اللي غادي نحتاجو في التيراميسو. غادي ندوزو المرحله الثانيه. غادي نحتاجو 3 ديال البيضات، غادي نفرقوا البياض على الصفار، غادي نطلعوا بياض البيض مع قبيصه ديال الملح حتى يطلع ونخليه على الجنب. وفي لا ميم كوف غادي نضيف 3 ديال الصفار البيضات مع 100 غرام ديال لو سكر كاسوناد مع جوج ديال الساشيات ديال الفاني. الاضافه اللي عندي هنا ايضا هي عصيره ديال الحامض، تقريبا معلقه كبيره، ما نكتروش بزاف. ما بغيناش لوغو ديال الحامض يجي باين، لكن بغيتو فقط يعطيني واحد لاغيغو لو تيراميسو. ملي يطلع لي صفار البيض مع السكر تنضيف علبه ديال الماسكاربون 250 غرام ونكمل التضراب حتى كيتخلطوا مزيان. من بعد غادي نضيف بياض البيض شويه بشويه، وانا تنخلط من التحت للفوق باش ما تهبطش ليا لاموس. صافي نكمل بهذه الطريقه، نبقى نضيف شويه بشويه حتى نسالي. كيف ما قلت لكم ما بعدش بزاف على الوصفه الكلاسيكيه ديال التيراميسو، ولكن الاضافات اللي زدت سيعطيو واحد لاغيغو جميل بزاف. نتمنى تعجبكم الوصفه. غادي نكمل بهذه الطريقه حتى ينسجم ليا بياض البيض مزيان، وندوزو ان شاء الله نشوفوا المونتاج كيفاش غادي نديروا ليه. اختاريت هذا المول يكون طويل. تندير لا باز ديالنا، يعني تنسبق بلا كريم، لانه هذه غادي تكون هي لا فاس ديال لو تيراميسو. غادي نقاد لا كريم بهذا الشكل. غلفت لو مول بالسلوفان باش يجيني لو ديمولاج ساهل. من بعد ناخذ لو بسكوي اون طرونبيه في لو كافي. الرائحه ديال لو سيترون مع لو كافي كتشم هائله، نتمنى تجربوها وتعجبكم. نطرونبيو لو بسكوي غير شويه باش ما يجيناش فازق بزاف. من بعد غادي نضيف الطبقه الثانيه ديال لاموس. لا كونتيتي ديال لاموس في كل طبقه نتوما اللي تحكموا فيها على حساب شحال من طبقه بغيتو ديروا. انا كنضيف غير شويه وتنقاد بلا سباتول. في هذه المرحله غادي نضيف لا بودر دو كاكاو، نضيف كميه مزيانه تيجي لو غو ديالها في الداخل ديال التيراميسو كيجي زوين. وغادي نضيف شويه ديال لي بيبيت شوكولا تعطيونا واحد لو كروكون جميل بزاف بزاف. يعني حنا ولفنا لو تيراميسو تيكون هكا فاش كتاكليه تيكون رطب بلو بسكوي ولا موس، فهاد لي بيبيت شوكولا تيعطيوه واحد لو كروكون جميل. غادي نضيف الطبقه الثانيه ديال لو بسكوي، كنطرونبي غير شويه باش ما يجينيش فازق بزاف. ومن بعد غادي نعاود نضيف
طبقة ديال لاموس. هنا من بعد غادي نستعمل لو كونفي ديال السيترون. يمكن لكم تستعملوا لا كونفيتور تاع السيترون، انا ما توفرش ليا، عندي غير لو سيترون كونفي. غادي نضيف قطعته طريفات صغار وغادي نزيدو بهذه الطريقه. كيجي جميل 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 بزاف بزاف. كيف قلت لكم يمكن لكم تستعملوا لا كونفيتور تاع لو سيترون، تدهنوه، ديروا واحد الطبقه تكون تقريبا 3 4 ديال المعالق تاع الكونفيتور. كيجي جميل بزاف بزاف. اليوم ما توفر لياش وعوضته بهاد لي كونفي تاع السيترون. عاودت ضفت طبقه تاع البسكوي وطبقه اخرى ديال لا كريم، يعني هذه هي اخر طبقه. غادي نضيف من بعدها لو بسكوي باش يكون هو لا باز ديال تحت. يعني ملي غادي نقلب لو تيراميسو غيكون هاد لو بسكوي هو لا باز لتحت. غادي نكمل بهذه الطريقه، نضغط شويه باش ينسجموا العناصر صافي. وكنجمع الجنيبات وتنخليوه في الثلاجه لمده اقل مده هي 6 ديال السوايع. يمكن لكم تخليوه حتى الليله كامله يكون احسن. ومن بعد نشوفوا طريقه التزيين. كنعتذر على الصوت ديالي، مريضه شويه هاد الايامات، كنتسنى نبرا باش نسجل لكم ولكن الرواح ولفني. دونك بعد ما خليته ليله كامله جبدته. غادي نحاول نحيد السلوفان بهذه الطريقه. ناخذ واحد الطبسيل نحطوه فوق من اللومول ونقلب. نحاول نديمولي غير بشويه، يعني ما نهزوش اللومول في خطره. نحيد شويه الجنيبات من جميع الجوانب حتى نتاكد باللي التيراميسو ديمولا شويه بشويه. نحاول معاه شويه من الجنيبات كاملين، عاد من بعد نقدر نهز اللومول. انا في المده ديال التصوير يعني خرجته من الثلاجه وخليته شويه بين ما نوجد الكاميرا، داب ليا شويه من الفوق ولكن ماشي مشكل. نحيد السلوفان غير بشويه باش ما نخسرش الشكل ديالو. غادي نزينو وغادي نعاود نحطو في الثلاجه عاوتاني تيتجمع شويه عاد نقدمو. هنا ناخذ لو شوكولا غادي نغابيه. هاد المرحله هذه كتجي زوينه، يعني تندير شوكولا غابي من الفوق. عاد من بعد كنضيف الكاكاو. بعض المرات كنستعمل حتى اللوز كونكاسي، كندوزو في الكاكاو وعاد تنحطو من الفوق، تيعطي واحد لو كروكون وتيعطي المنظر جميل. غادي نضيف الكاكاو بهذه الطريقه حتى نغطي السطح كامل. ومن بعد غادي نزيد لو كونفي تاع لو سيترون اللي بقى ليا، غادي نزين به من الفوق. كيجي جميل بزاف بزاف. دونك بعد ما ساليت التزيين ديال لو تيراميسو كيجي بهذا الشكل، كيجي راقي في التقديم ولو غو ديالو تيجي رائع بزاف بزاف. لو غو تاع لو سيترون مع لي كروكون تاع الشوكولا من الوسط كيجي لذيذ. كيف ما كتشوفوا لي سيترون كونفي تيبان من الوسط. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون عجبتكم وتجربوها لانها فعلا تستحق التجربه. الوصفه ديال اليوم هي تيراميسو افيك لو كونفي سيترون. نتمنى تعجبكم ونتلاقاو في وصفه قادمه وفيديو قادم ان شاء الله.